السلام عليكم شيخ وليد. وعليك السلام. عندي سؤال واضح وصريح. حضرتك شيعي؟ هل شيعي طبعا. طب احنا اللي عندنا سؤال، ممكن حضرتك تجاوبنا على السؤال؟ تفضل. الآن أنتم قلتم وزعمتم وكذبتم على النبي صلى الله عليه وسلم ووضعتم روايات أن الصحابة عن بكرة أبيهم ارتدوا إلا 5. نعم. ونجد أن النبي صلى الله عليه وسلم قبل الوفاة جمع جيش اسمه جيش أسامة وحط على رأسهم أسامة بن زيد. نعم. فكيف النبي صلى الله عليه وسلم يعلم أنهم سيرتدوا ومع ذلك يجمع جيش من المرتدين وفي لحظات الوفاة يقول أنفذوا جيش أسامة؟ شلون؟ في أي رواية هذه الرواية التي قلت شيخ وليد؟ في أي رواية؟ إيه الردة؟ في أي كتاب؟ رواية الردة ولا رواية إيه؟ أنت سألت سؤال مبني على معطيات واضحة. المعطيات يا أستاذ يعني أنت عايز الرواية في إيه؟ في جيش أسامة ولا عن الردة؟ عن الردة. اكتب كده في الحج جوجل. نعم. ارتد الناس بعد رسول الله. ارتد الناس بعد رسول الله. أيوه. أي. شوف لي اقرا لي بقى اللي هيطلع لك كده إن شاء الله. ارتد الناس بعد رسول الله. لحظات معاك. هل ارتد صحابة لا ما تسألني، ما تسألني. احنا عايزين اللي هيطلع لك دلوقتي تقراه لنا. الحق جوجل أتى بصفحة لشيخ شيعي جليل يسمى الشيخ علي آل محسن، قام بأبحاث عن الموضوع. أتريد أن أقرأ أم لا الآن؟ اتفضل، أنا عايزك تقرأ وأنا أعلق. اقرأ اتفضل. واضح. بالنسبة للصحابة الذين ارتدوا، لم يرتدوا عن الإسلام. أنا ما سألتك ارتدوا عن الإسلام ولا ارتدوا عن أي حاجة، أنا عايزك تقرأ بس عشان نعرف ارتدوا عن الإسلام ولا ارتدوا عن إيه. اتفضل اقرأ. ما رواه الشيخ الكشي قدس سره في رجال كما في اختيار معرفة الرجال عن أبي جعفر الباقر عليه السلام أنه قال: ارتد الناس إلى 3 نفر: سلمان وأبو ذر، إلا 3 نفر: سلمان وأبو ذر والمقداد. أيوه. قال الراوي فقلت: وعمار؟ قال: كان جاضنجيظة. لا أعرف معنى جاضنجيظة. ثم رجع ثم قال: عمار حاصة حيصة وجاز جيزة، يعني ارتد ورجع تاني. ارتد ورجع تاني. يعني عمار ارتد ورجع تاني. أيوه. عمار الذي قتل. ده عندكم انتوا، ده عندكم انتوا، ده عندكم انتوا اللي بتقول حاصة حيصة يعني ارتد ورجع تاني. ايه عندكم انتوا؟ عندنا ليس عندنا في كتبنا الصحيحة هناك شيوخ. يا باشا يا أستاذ لو سمحت أنا ما بتكلم بالعموم. نقرأ الروايات وقول لي هل الروايات دي صحيحة ولا مش صحيحة، وتقول لي مين اللي مش صحيح فيها. هل أستطيع أن أكمل الرواية شيخ وليد أم لا؟ أكمل اتفضل. ثم قال: إن أردت الذي لم يشك ولم يدخله شيء فالمقداد. فأما سلمان فإنه عرض في قلبه أن عند أمير المؤمنين عليه السلام اسم الله الأعظم، لو تكلم به لأخذتم الأرض، وهو هكذا. وأما أبو ذر فأمره أمير المؤمنين بالسكوت ولم يأخذه في الله لومة لائم.
أكمل أم لا شيخ وليد؟ براحتك، خلاص كده. هل هنا الرواية خلاص كده. بتتكلم عن الردة العامة ولا بتتكلم عن ردة تانية؟ بتتكلم عن الردة العامة. ارتد الناس، معروف لما بقول الإنسان ده مرتد ما بيفهم إلا سياق واحد، إلا هو الردة عن الإسلام. الردة لا اتفضل ليس هات لي ردة المقصود تانية، الردة عن هات لي من الإسلام. الروايات، اتفضل ليس حضرتك هات لي من الروايات ردة تانية، اتفضل. ليس المقصود الردة هي الرجوع عن أمر ما. أما الردة التي قد ذكرت في كتبنا هي الردة عن إمامة علي عوض أبي بكر وعمر. يا إذن فالردة هي الردة عن الإمامة وليست الردة عن الإسلام. لا حضرتك انت هات لي انها الردة عن الامامة في الرواية نفسها. اذا اطلق يا شيخ احمد سلمان، اذا اطلق الكلام اراد به ايه؟ يراد به العام وليس الخاص، يبقى لازم لابد في الرواية شيء يخصص الردة. هل انت يا شيخ احمد سلمان عندك شيء يخصص الردة هنا؟ مين الشيخ أحمد سلمان يا شيخ وليد؟ مانيش الشيخ أحمد سلمان. امال انت مين؟ أنا أبو عاصم. طب اتفضل يا ابو عاصم، من تونس حضرتك؟ لماذا لست مركز ماشي اتفضل. اليوم؟ اتفضل لا قليل من التركيز. ما فيش مشكلة. حضرتك من تونس؟ من أجل المواصلة. أوكي. هلا في ردة، في أنواع من الردة بالعربية. يا أستاذ الآن الرواية واحدة. المفروض إن أنت راجل عربي وبتفهم العربية. يقال ارتد الناس بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم، يبقى هنا الردة العامة. هل في الرواية ما يخصص هذه الردة؟ لا، مذكورة ردة عامة لأكون صريحا معك. طيب الحمد لله رب العالمين. من أين أتيت أنت بالتخصيص؟ أتيت بتخصيص نظرا ل سبحان الله، مش أحمد سلمان ونفس اللدغة. يعني مش أحمد سلمان ونفس اللدغة. مش أحمد سلمان نفس اللدغة. ليه أنت عقرب شيخ وليد عشان تلدغ الناس؟ من نفس اللدغة بتاعت أحمد سلمان سبحان الله، ونفس الصوت، وبرضه من تونس سبحان الله. اسمعني لست من تونس أولا، أنا من ليبيا العظيمة. طب الحمد لله اتفضل. ثانيا لما تقول اللي الردة وتركز على أن الردة هي ردة عن الإسلام، هذا ليس يعني تاريخيا. نرجع إلى ما هو تاريخي. تاريخيا هناك ردة عن إمامة علي وهناك ردة عن الإسلام. يا أستاذ الأحاديث الآن جاءت مطلقة، ارتد الناس بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم، يبقى لازم المخصص يأتي من نفس الآية أو من نفس الرواية. المخصص لا يأتي من برا. واضح. أنا اكتفيت بالإجابة، لكن عندي سؤال أريد يعني حضرتك أنت اكتفيت ارتد الناس بعد رسول الله، يبقى إذن النبي صلى الله عليه وسلم عندما جمع جيش أسامة فجمع جيش من المرتدين. أسامة جمع جيش من المرتدين؟ النبي هو الذي جمع جيش من المرتدين، النبي، لأن النبي عندكم يعلم أن الصحابة سيرتدوا عن بكرة أبيهم، فكيف يعلم أن الصحابة سيرتدوا عن بكرة أبيهم ويجمع قبل لحظات الوفاة جيش قوامه حوالي 120,000 صحابي، يعني 120,000 مرتد. سؤال شيخ وليد من فضلك، سؤال بسيط جدا. تفضل. هل كان ينقص عمر وأبي بكر الحكمة لكي لا يعلموا أنه سيحدث انشقاق في الأمة الإسلامية؟ عند مبايعة أبي بكر الصديق ألم يكن هنالك حكمة من عمر ابن الخطاب وأبي بكر وجميع الصحابة أن هناك انشقاق سيحدث مستقبلا في الأمة؟
والشقاق سيأتي من أساسا؟ ما أتى لا على عهد أبي بكر ولا على عهد عمر، وفي نهاية آخر عهد عثمان رضي الله عنه وأرضاه. والشقاق أتى من خارج الصحابة وليس من داخل الصحابة. لكن حضرتك برضو ما جاوبتني. أنا نفسي أعقل إزاي الصحابة سيرتدوا بعد النبي والنبي صلى الله عليه وسلم يكون منهم جيش؟ شلون؟ ما عندي إجابة شيخ وليد، ما عندي إجابة. طيب خلاص، ابحث عن الإجابة وتعال إن شاء الله. شكرا لك. الحمد لله. شكرا لك. أنا تونسي وهذا تونسي، هذا ليس ليبي، هذا ليس ليبي. مفتاحه 33، أوله 33، يبقى بيتكلم أساسا من بره، بيتكلم تقريبا من فرنسا. أيوه هو تونسي يا أخوانا، تونسي. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شيخنا الفاضل، والله كم لي هيك نحاول اني نتداخل معاك، بس مش مشكلة عادي، بس حبيت نتدخل معاك بخصوص الشخص التونسي اللي كان يكلم فيك ويقول لك انا من ليبيا. ايوه عاش وكلا ليبيا من هو تونسي. فانا لما انا صرعت قلت له انت احمد سلمان، فقال لا. نشاهد فيه الفيديو. نعم نشاهد فيه الفيديو، فهو يتبلى على ليبيا ويقول انا من ليبيا العظيمه. يعني شوف كيف يستخدم في التقيه والمباهته بانه هو يتنصل من بلاده ويحشر في نفسه في بلد ثاني، يعني حتى نعم. عيب، فهمت؟ نعم. وهذا دينهم وهذا مذهبهم هو. واللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد، واللهم احشرنا مع سيدنا ابو بكر وسيدنا عمر والسيده عائشه والسيده حفصه وسيدنا عثمان. اللهم امين. واللهم انصركم يا رب انت والشيخ فراج الصهيب الله يذكره بالخير، والاستاذ اشرف غريب ورامي عيسى والاسد الليبي عيسى الفاروق، الله ينصركم عليهم ان شاء الله. نسال الله الاخلاص يا غالي. اتفضل يا استاذ فيصل. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. شو اخبارك يا شيخ وليد؟ والله بخير حال الحمد لله. حضرتك سني؟ ليبي، اسمي فيصل ميلود. حياك الله. والله انا بعتذر لك لان الموضوع النهارده قلنا في اخر نص ساعه ناخد اهل السنه يا جماعه، فانا اتشكرك ربنا يبارك فيك. انا 10 ثواني هيك يعني. اتفضل. طلبت من احمد ومن حضرتك. الاخ المنتج اتفضل. السلفوت، يعني مع احترامي لللفظ، والله ما نطق كلمه ليبيه اللي قلنا ليبي تونسي. الله المستعان. ايوه، وشكرا بارك الله فيك، واسمح لي على التدخل، لكن انت مش غبي، حررت الدم عندنا بس. الله يعزك، لا ولا يهمك. اهل ليبيا الشرفاء ربنا يبارك فيكم. والله كل البلاد الاسلاميه حتى والله العظيم عندنا اهل السنه اهلنا في اهل السنه في تونس ما يعجبهم المتشيعين كمان. الله المستعان. يا بس غريبه يا اخوانا، يعني اول لما سمع احمد سلمان امسكت، وبعدين قلت له انت من تونس فكذب، وبعدين قلت له طب اللدغه اللي عندك دي زي لدغه احمد سلمان، فما اتكلم ولا علق عليها. الله المستعان.